അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി തആല വബറകാതുഹു. സ്ത്രീകൾക്ക് വേണ്ടിയിട്ട് മാത്രമായിട്ടുള്ള സ്വലാത്തിൻ്റെ മജ്‌ലിസിൽ നിങ്ങൾ ചേരാൻ ആഗ്രഹിക്കുന്നുണ്ടെങ്കിൽ നമ്മൾ കൊടുത്തിട്ടുള്ള ഫോൺ നമ്പറിലേക്ക് ഒരു വോയിസ് മെസ്സേജ് മാത്രം അയയ്ക്കുക. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് നമ്മുടെ ഈ തിരക്ക് പിടിച്ച ജീവിതത്തിനിടയ്ക്ക് നമ്മുടെ റമദാൻ മാസവും നമുക്കിടയിലൂടെ കടന്നു പോകുന്നുണ്ട്. ഈ മാസത്തെ സ്വലാത്ത് കൊണ്ട് നിറയ്ക്കണം. നമുക്ക് സ്വലാത്ത് മാത്രമല്ല, ഒരുപാട് ഇബാദത്തുകൾ ചെയ്യാൻ, ഖുർആൻ പാരായണം നടത്താൻ, ദിക്റുകൾ എടുക്കാൻ, നമ്മൾ ഒരുപാട് സുന്നത്ത് നമസ്കാരങ്ങളുണ്ട്, ഒരുപാട് സ്വതക്ക ചെയ്യാൻ പഠിച്ച റബ്ബ് നമുക്കതിനുള്ള ഭാഗ്യം നൽകട്ടെ ഇൻഷാ അല്ലാഹ്. ഇന്ന് നമ്മൾ ഈ സ്വലാത്തിൻ്റെ മജ്‌ലിസിൽ 1000 തവണ ഫാത്തിമിയ സ്വലാത്താണ് ചൊല്ലാൻ വേണ്ടി പോകുന്നത്. ഇനി ഇവിടെ നിന്ന് അങ്ങോട്ടുള്ള എല്ലാ ദിവസങ്ങളിലും ഒരുപാട് സ്വലാത്തുകളുണ്ട്. നമ്മുടെ ജീവിതത്തിൽ നമ്മൾ പഠിച്ചു വെച്ച, ഇനിയും പഠിക്കാനുള്ള ഒരുപാട് സ്വലാത്തുകളുണ്ട്. നമുക്ക് ഓരോ ദിവസങ്ങളിലായിട്ട് സ്വലാത്തുകൾ മാറി മാറി ചൊല്ലിക്കൊണ്ടേയിരിക്കാം. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് മുത്ത് റസൂലിൻ്റെ ഹദ്റത്തിലേക്ക് നമ്മുടെ സ്വലാത്തുകൾ ഒഴുകിയെത്തട്ടെ ഇൻഷാ അല്ലാഹ്. എല്ലാവരും എൻ്റെ കൂടെ ചൊല്ലിക്കോ. പടച്ച റബ്ബ് സ്വീകരിക്കട്ടെ. അർഹമായ പ്രതിഫലം നമുക്കെല്ലാവർക്കും അല്ലാഹു തആല എഴുതി വെക്കട്ടെ ഇൻഷാ അല്ലാഹ്. اللهم صل على النور واهله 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 اللهم صل على النور واهله
اللهم صل على النور واهل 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 اللهم صل
صل على النور واهل اللهم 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 صل
صل على النور واهل اللهم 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 صل على النور واهل
اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على
النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور واهل اللهم صل على النور
النور واهل اللهم صل على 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 النور واهل اللهم صل
صل على النور واهل اللهم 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 صل على النور
النور واهل اللهم صل على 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 النور واهل